السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت محتار كيف تختار المقاول المناسب ليقوم بأعمال التكييف في المشروع اللي أنت عم تبنيه، تابعنا على قناة عفيفي للتكييف، وإحنا راح نقدم لك سلسلة من الفيديوهات اللي راح تورجيك ببساطة كيف إنك تختار المقاول المناسب ليقوم بأعمال التكييف بمشروعك، سواء كان مشروعك هذا بيت سكني أو عمارة تجارية أو مصنع أو حتى مستشفى. موضوع الحلقة الأولى تبعتنا اليوم هي كيف تختار المقاول الصحيح ليقوم بتسعير أعمال التكييف الخاصة بمشروعك. تابعنا على القناة. أهلا فيكم معنا على قناة عفيفي للتكييف. معاكم أخوكم عمر علي. زي ما ذكرنا في بداية المقطع أنه للحصول على منظومة التكييف الصحيحة لازم نتعاقد مع مقاول تكييف مؤهل ليقوم بتنفيذ الأعمال على الوجه الصحيح. السؤال هو كيف أنك تختار المقاول الصحيح والمؤهل ليسعر لك مشروعك وينفذ لك الأعمال بالشكل الصحيح. راح نحاول اليوم أنه إحنا نساعدك من خلال بعض الخطوات اللي حنطرحها عليك لتفلتر قائمة المقاولين اللي عارضين خدماتهم عليك عشان يقوموا بالتسعير، لأنه طبعا كل مقاول فيهم بيدعي أنه هو الأفضل وهو اللي بيقدم الجودة العالية أكثر من أي مقاول آخر. فهون العبء بوقع عليك كمستهلك أنك أنت تجتهد وتحاول أنك أنت تختار المقاول المناسب. فهنبدأ بأول خطوة. أول خطوة من الخطوات اللي لازم تعملها هي أنك تعمل قائمة بالمقاولين اللي عارضين عليك خدمات، أو اللي أنت سمعت عنهم من الأصدقاء أو من الاستشاريين أو من السوشيال ميديا أو حتى شفت لوحاتهم الإعلانية على الطريق أو راكبة على أحد المشاريع. بعد ما تعمل هاي القائمة تدخل على الخطوة الثانية، وهي أنك تبدأ تبحث عن هدول المقاولين عن طريق الإنترنت. كيف تعمل هالشغلة؟ تدخل على الويب سايت تبعهم وبتبدأ أنك تتصفحوا وتشوف قائمة المشاريع اللي هن نفذوها، وإذا في بعض المشاريع اللي هن عملوها سابقا متطابقة أو مشابهة للمشروع اللي أنت راح تنفذه، هذا طبعا بيعطي المقاول هذا أولوية عن المقاولين اللي ما نفذوا أي مشروع مماثل لمشروعك. الخطوة الثالثة والمهمة جدا هي أنك تزور مقرات هاي الشركات لأسباب، منها أنك تتعرف على مقر الشركة ويعرضوا لك وثائق بتأكد صحة المعلومات اللي هن عارضينها على الويب سايت، لأنه في كتير شركات بتصمم مواقع إلكترونية مبهرة جدا للمتصفح، ولكن لما تيجي على أرض الواقع بتكتشف أنه المعلومات اللي عارضينها غير صحيحة أو غير دقيقة عن المنشأة تبعتهم. الخطوة اللي بعدها اللي أنت رح تستفيد منها من زيارة المؤسسة طبعا انك تتأكد انه هاي المؤسسة مؤسسة قانونية وفيها كوادر فنية وهندسية وإدارية كافية لتنفذ مشاريع التكييف اللي عم تسند وتوكل إليها، وعندها قوة عاملة على الأرض تعمل على كفالتها، مش بتلزم الأعمال لشركات خارجية، لأنه للأسف في كتير شركات تدار من قبل شخص واحد أو مهندس واحد وما بيقدر انه هو يلبي كل العملاء بنفس الوقت، او ممكن تكون هاي الشركة تدار من قبل عدد من الفنيين اللي شغالين بنظام التستر، واللي للأسف بيغروا المستهلك بانه بيعرضوا عليه سعر منخفض ومتدني جدا، فبيفرح المستهلك بهذا السعر، بيتعاقد معهم بسرعة وبيتسرع بدفع المبالغ المالية لإلن، وبعدين بيبدأ يتورط مع هذا المقاول. كيف بيتورط مع هذا المقاول؟ في كتير طرق طبعا، منها انه هذا المقاول ممكن ما يكون عنده الكفاءة انه هو ينفذ الاعمال على ارض الواقع، ممكن انه يلاقي انه هو عم بخسر وبالتالي انه يلجأ لاساليب في الغش في المواد او في طريقة التركيب، فبالتالي راح يؤدي الى نظام تكييف سيء. أو ممكن هذا المقاول يكون يتعثر ماليا بسبب ضعف الهيكلية تبعت الشركة الموجودة عنده، فما يقدر إنه يكمل، يا أما يفلس أو يقفل أبوابه أو يبدأ يتهرب من العمل ويأخر العمل، فبيضطر العميل بالنهاية إنه هو يلجأ للقضاء
وهذا بيأخره لحد ما يقدر يتحصل على مستحقاته، ومن ثم يرجع يتعاقد مع مقاول كفؤ مرة أخرى. أيضا خلال زيارتك لمقر الشركة تأكد أنه هن بيمتلكوا البرامج الحديثة اللي بتساعدن على تصميم نظام التكييف بطريقة صحيحة، مش بس بيستعملوا الطرق البدائية أو طريقة الإبهام، أو زي ما بيقولوا لها باللغة الإنجليزية رول اوف ثumb. برضو أحرص أنك أنت تشوف شو الشهادات اللي حاصلة عليها هذه المؤسسة وكوادرها. هل هاي المؤسسة اللي هي بتعمل في نظام التكييف حاصلة على شهادات عالمية مثل شهادة سماكنا أو شهادة آشري، أو كوادرها حاصلين على شهادات من آشري؟ طبعا في كثير من الشركات بتدعي انه هي حاصلة على هاي الشهادات، فما في مانع انك انت تطلب منهم انه يعرضوا عليك هاي الشهادات لتتأكد من صحتها. الخطوة الرابعة هي انه خلال زيارتك لمقر الشركة اطلب منهم انه يودوك زيارة ميدانية لورشة او مصنع تصنيع مجاري الهواء الدكت الخاص فيهم، واحرص دائما انك تختار مقاول التكييف اللي عنده مصنع خاص فيه. طبعا للأسف انه كثير من المقاولين بيعتمدوا على ورش من الباطن بيشتغل فيها فنيين فقط لتصنيع مجاري الهواء، وما بيكون فيها اي نوع من انواع الاشراف الهندسي او الحرص على الجودة او استعمال المواد الخام الصحيحة في التصنيع. لذلك حاول انك تتجنب دائما اي مقاول ما بيمتلك مصنعه الخاص لتصنيع الدكت، للحرص على تقديم أفضل جودة. والخطوة الأخيرة خلال زيارتك اطلب منهم انهم ياخذوك زيارات ميدانية على المواقع اللي هن عم بيقوموا بتنفيذها في الوقت الحالي، عشان تطلع على مدى جودة ونظافة العمل اللي عم بيقوموا ينفذوه على أرض الواقع. برضو ما تتردد انك تاخذ منهم 3 عناوين تواصل لعملاء نفذوا مشاريعهم على الأقل قبل 3 سنوات وسلموها، عشان تتواصل مع هاي العملاء وتسألهم عن رأيهم ومدى رضاهم عن خدمة هذا المقاول أثناء فترة التنفيذ والتصميم وأثناء خدمات ما بعد البيع اللي بيقدموها. بعد ما تنتهي من الخطوات السابقة اعمل تقييم للمقاولين اللي انت زرتهم، واعمل شورت ليست أو فلترة لهم لتبقي أفضل 3 مقاولين منهم، واطلب منهم انه يقدموا لك تسعيرة لمشروعك، ومن ثم اختار الافضل منهم وتعاقد معه عشان ينفذ لك اعمال التكييف. هيك بتكون انت عملت الدور الخاص فيك بانك تحرص على انتقاء افضل مقاول بيناسبك وبينفذ اعمال التكييف بالشكل الصحيح لبيتك. عشان تستفيد اكثر الرجاء انك تشترك في القناة تبعتنا وتفعل زر الجرس وتتابعنا، لانه رح ننزل حلقات في الاسابيع القادمة راح تاخذنا للخطوات التالية اللي هي كيف ندرس التسعيرة وكيف ننتقي أفضل مقاول بالشكل الصحيح بالتفصيل. شكرا لكم.